هذا اللبلاب، شوفوا الحجم مالته، يعني شوفوا 50 سنتيم الورقة، يعني نص متر. الورقة أكثر من الإيد شبر، و50 سنتيم الورقة. هذا اللبلاب العملاق. ارتفاعه 4 مترات يعني، أو هذا الصغير، هذا أصغر شيء هذا.